كمان قاعد بتاكل. طب يلا وديك، ايش رايك اوديك على بيت صاحبتي كبير حلو. يلا يلا امشي معي يلا. شو اسمك يا شطورة؟ أنا اسمي تاج. تاج؟ مين بتحبي يا تاج، ماما ولا تيتا؟ ماما. شطورة. عشان يا ماما أسألك في المدرسة زي أمل أختي. وين يا أمل؟ أجيت من المدرسة خلصتي ولا؟ كان اختبار حلو كتير. كيف حالك؟ الحمد لله. شو كان عليك اليوم اختبار؟ رياضيات. كيف، كويس؟ قدمته منيح؟ سهل. طيب طيب كويس يا ماما انه سهل. واسحاق يا امل ينزل درجة بس منه. اسحاق شطورة انت عارف. هلا انا بدي اروح اروح على البيت عشان ماما كثير بتأخر على ماما. ماشي ماشي يلا روح. يلا بالسلامة. يلا. امل، هلا يا امل عندنا وصلنا البيت، يلا روحي انت روح على. والله حاسك يا قرد انت جعان كثير، كمان قاعد بتاكل. طب يلا وديك، ايش رايك اوديك على بيت صاحبتي كبير حلو. يلا يلا امشي معي يلا. ولا يهمك انت يا تاج، بدنا نروح على السوق، ماشي؟ ما تقلقي. وين يا ماما وصلت صاحبتك؟ طب ليه يا ماما قلتي لها تيجي على البيت؟ عشان يا ماما هي قالت لي كمان شوي بدها تيجي. خلص مش مشكلة، بتجيبيها وبتلعب معها عشان انت خلصت اختبارات وما تدخل احد على البيت غريب، تمام؟ انا هيني طالعة انا واختك على السوق، يلا. يا الله يا قرد والله انت ثقيل كثير. يلا يلا وديك على بيت صاحبتي قبل ما تشوفك، يلا. والله يا قرد انا صوتي. صاحبتي شو هذا في الكرتونة؟ هذه امل هدية، بدنا نروح نحطها في الغرفة. في عندك غرفة؟ في عندنا هذا حط. لا انا اللي بدي احطها يا امل، بدنا نروح نحطها في الغرفة وبنروح نشتري شيبسي ولما نيجي بنفتحها لحالنا، ماشي؟ هي رايح احطها. فوق الطاولة قبل ما تيجي. هي ماما العابك اللي جبناهم من المول، هيني يا ماما صفتهم في الخزانة واسحاق تخبصين، ماشي؟ وكمان حطيت الخضرة في الثلاجة، اسحاق تخبصين، ماشي يا ماما؟ شطورة، يلا نلعب يلا. يا امل الحمد لله شريت الشيبسي، يلا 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 يا امل نفتح الشيبسي الان، يلا يلا. طيب يا ماما رح نحط الطحين، بعدين رح نحط السكر، وبعدين امل فرجيك الهدية. شو هذا قرد؟ صح يا امل انت بتحبي القرود، قلتي لي نفسي فيه. بس عشان ماما. مش عارف شو بدي اعمل. يلا نلعب مع القرد حبل ما تيجي ماما. يلا يلا حبيبي. انا اول مرة اشوف قرد داخل البيت. عشان انت يا امل بتحبيها يا قرد يا حبيبتي، احنا بتقلي. والله والله صوت ماما. يلا يلا علمتك يا ماما، هي انا دخلت العجين. وين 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 كاينات يا بنات؟ وين كاينات؟ كنا بنلعب مع بعض. وين كنتوا بتلعب في الغرفة؟ طب ليه زي المرعبة يا خالتو؟ خلص روحي تروحي. روحي وصلي وتعالي بسرعة، يلا يلا. ماشي. خلص يا ماما سكت والله طلعتيني قرون في راسي. العافية. الله يعافيك. وين امل، روحت من الامتحان؟ روحت هي وصاحبتها. كيف الامتحان؟ روحت على البيت؟ كويس كويس الاختبار قالت والحمد لله وحلها صح. ما يعني. جابتش شيء على البيت يعني هيك بسكوت حاجة ناكلها؟ لا والله ما جابت. طيب بدي وين هي لقيتها؟ هي راحت توصل صاحبتها، روح اعمل لك كاسة طب يلا روح اعمل وتعال. ماشي يلا. يا ليان ليان، سامع صوت، انا سامع صوت غريب في البيت، حد كان هان عندك موجود؟ لا لا والله شكله هذا عند الجيران. لا في صوت زي صوت قرود، انت مش شو في؟ سامع؟ شو في صوت قرود؟ قرود. وين الغرفة مسكرة عندك اللي كانوا فيها البنات؟ اكيد كانوا بيلعبوا. شوف يمكن نفس الشباك فاتح دخل قرد، انا سامع صوت قرد. صوت قرد؟ والله والله شو قرد؟ هيا هيا القرد على الطاولة. بسرعة بسرعة بسرعة. خلص خلص هيا بسرعة بسرعة، يلا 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 ابعد يلا بسرعة. لا القرد طلع من البيت. شايف القرد؟ جايبة صاحبية القرد على البيت، ثاني مرة ما تدخليش بنتك معاها صاحبتها وغيرها عشان ما تطلعيش من الدار ثاني مرة. الحمد لله يا رب إن القرد طلع طب من هي البيت. القرد الحين القرد مش هيرجع علينا، ثاني مرة ما تدخليش صاحبتك معاها هي كرتونة أو حاجة، بدخلوا قرود وحيوانات على البيت. والله ما قايلة لها قبل هيك ما بتسمع الكلام. خلص هينا فهمتك، ماشي؟ يلا شطورة يا يلا ماما. روحي.